وإلى مصر حيث ينعقد اليوم مؤتمر اليورو ماني لأول مرة منذ اندلاع ثورة 25 من يناير. مناخ الاستثمار في مصر هو الموضوع الأبرز هذه الأيام، بالطبع في ظل الحديث عن برنامج الإصلاح الاقتصادي للحكومة والتراجع مجددا في الاحتياطات الأجنبية. المزيد حول الاستثمارات في مصر تنضم إلينا من مؤتمر يورو ماني مباشرة من القاهرة الزميلة دينا سالم مراسلة العربية. مساء الخير دينا. نتحدث عن إذن الموضوع الأبرز هو محاولة جذب الاستثمارات الأجنبية مرة أخرى إلى مصر. هل لك أن تضعينا في صورة الخطط الحكومية أو الجهود الرامية إلى ذلك؟ ويبدو أنه سنركز مع ضيفك على قطاع الاتصالات يا دينا. بالفعل يا مهيرة، أريد أن أشير فقط أنني أسمعك بالكاد، هناك على ما يبدو مشكلة في السيجنال. عموما مهيرة، كنت تتحدثين عن تنشيط الاستثمارات. طبعا مؤتمر اليورو ماني هذا يعقد، هو أول مؤتمر يعقد من نوعه في مصر بعد الثورة بهذا الحجم وبهذه المشاركة الكبيرة جدا من المستثمرين العرب والأجانب والأكيد المصريين، وعنوانه الأبرز هو تنشيط الاقتصاد من خلال الاستثمارات الأجنبية. ربما نتحدث عن خطط الحكومة في النشرات اللاحقة، لكن لا أريد أن أطيل الوقت على معالي وزير الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات المهندس هاني محمود. هو ينضم إلينا الآن للحديث أكثر عن هذا القطاع في مصر. صباح الخير. صباح الخير يا دين. شكرا جزيلا لحضورك معنا. تحت أمرك. في البداية نريد أن نعرف ما جديد الضريبة التي تعتزمون تطبيقها على دقائق المحمول والإنترنت، خاصة يعني أن هناك كثير من الجدل على تطبيق هذه الضريبة. الحقيقة هي الحكومة بتدرس مجموعة من القرارات اللي تساعد على تنشيط الخزينة المصرية، لأن طبعا احنا عارفين ان احنا عندنا مشكلة جامدة في التمويل، ومن ضمنها الاقتراح بتاع ضريبة المحمول التي بتدرس الآن بين وزارة المالية ووزارة الاتصالات حتى نصل إلى أفضل طريقة لتطبيقها بدون ما يكون عليها أي حمل كبير على المستهلك إن شاء الله. ولكن هذه الدراسة سننتهي منها في خلال هذا الشهر عشان نقدر نوصل لمعادلة جيدة تدي دفعة شوية للخزانة المصرية، وفي نفس الوقت ما يكونش محملة عبء كبير على المستهلك العادي. من سيتحمل هذه الضريبة، المستهلك أم المشغل؟ ده اللي بيدرس الآن، ده اللي حاليا بيدرس، ان كيفيه تحميلها وبقدر قد ايه، ده اللي بيدرس حاليا. طيب، شركات المحمول في مصر مستاءة جدا من هذه الدراسه في الاصل، وتقول انه يتم عقابها نظرا لتقديمها خدمه جيده وتلقى نجاحا، وبالعلم انه لا توجد مثل هذه الضريبه على الخدمات الاخرى التي تقدم قيمه مضافه. ما تعليقك؟ لا، هي شركات المحمول الحقيقه مش متضايقه من الضريبه، هي المنافسه بين الشركات وصلت لسعر الدقيقة لسعر قليل جدا، فخلت هامش الربح عندهم أقل من قبل كده بكتير. لذلك لازم الفترة دي يكون في نوع من أنواع المنافسة عن طريق الخدمات وعن طريق جودة الشبكات أكتر منها منافسة سعرية. لكن شركات المحمول كلها متفهمة الوضع وداخله معانا في الدراسه، واللي هنوصل له في الاخر هيطبق على كل الشركات. اريد ان اسال سيادتك عن الملامح الرئيسيه لمشروع المشغل المتكامل، يعني هل يمكن ان تعطينا لمحه عن هذا المشروع وخطوات تنفيذه؟ احنا عندنا الحقيقه دلوقتي 3 شركات للمحمول، وعندنا الشركه المصريه للاتصالات كمشغل ارضي، فعندنا 4 اوبريتور او 4 مشغلين في السوق المصري للاتصالات. جهاز تنظيم الاتصالات في لجنه مشكله لتدرس وضع السوق الاتصالات في مصر وما هو افضل وضع لهذا السوق. هل هي الشغل الرخصه المتكامله بحيث ان يبقى عندنا كل خدمات الاتصالات مسعره وموجوده، الشركه اللي عايزه تاخد خدمه معينه تدفع ثمنها وتاخدها عشان يبقى المنافسه بين ال4 شركات على نفس المستوى، وفي نفس الوقت نعطي فرصه للشركه المصريه للاتصالات انها توسع المجال بتاعها وتبدا العمل كمشغل متكامل. هذه الدراسه ستنتهي في الربع الأول من السنة القادمة ونعلن عنها ونبدأ التطبيق إن شاء الله. قطاع يبدو نشط جدا في مجال الاتصالات هو قطاع الكابلات البحرية. نعلم أن مصر لديها تقريبا أو تعمل ب17 كابل بحري. هل هذه الكابلات كافية لتلبية الاستهلاك المحلي والطلب المحلي؟ طب خليني بس أوضح حاجة، أن الكابلات البحرية دي مش للاستهلاك المحلي. الكابلات البحرية احنا مصر نتيجة وجودها الجغرافي المتميز تستطيع أن تصل الغرب بالشرق والشمال بالجنوب عن طريق مصر.
فهذه الكابلات جزء منها بيغذي الانترنت في مصر، ولكن الجزء الاخر بيعبر الانترنت من الشمال للجنوب، من اوروبا لشرق اسيا او لافريقيا، او من الجنوب للشمال. هذه الصناعه بقت صناعه هامه جدا على مستوى العالم، لانها لها اهميه اقتصاديه وسياسيه كبيره جدا. مصر الحمد لله احنا عندنا دلوقتي 17 كابل زي ما حضرتك قلتي، و17 كابل بيدخلوا لنا في السنه لمصر مليار جنيه مصري. هذا المليار او هذه القيمه مرشحه انها تزداد بشده، لانها بتعتمد على حجم العمل. يجب ان نعود للاستوديو مره اخرى. اشكرك جزيلا على هذا الوقت الثمين المهندس هاني محمود، وزير الاتصالات والتكنولوجيا.